السلام عليكم الخوت، اخيرا شرينا كاميرا GoPro من السوق ديال درب غلف ديال الالكترونيات. خديتها بواحد الثمن مزيان. كنتمنى الخوت يعجبكم الفيديو. وفينا الخوت بخير، ça va؟ اخباركم؟ غبرنا عليكم شحال ما حطينا فيديو. اخيرا شرينا كاميرا جديده، دابا غنديرو لها unboxing نوريها لكم. شريتها بثمن يعني هوته، باقا جديده. الكاميرا اللي كانت عندي كنت بعتها صافي، وهذا زدت عليها وشريت وحده جديدة باش نولي نصور لكم فيديوهات اكثر، ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو. المهم دابا غنوريكم الكاميرا اللي شريت، بقاو معنا. كما كتشوفوا الخوت، هذه هي الكاميرا اللي شريت، GoPro 10، باقا جديدة. خديت معاها هذه ديال الصدر وهذه ديال الراس باش نولي نصور بها فيديوهات تاهي. هذه الخوت، هاد الكاميرا خديتها يعني هوته، فهمتي؟ خديتها ب تقريبا 2000 درهم باش خديتها الخوت، يعني bonne affaire. خديتها من درب غلف نيت. اللي بغى شي كاميرا بحال هادي غنخلي لكم النمرة ديال الدري اللي شريتها من عنده، تواصلوا معاه غيدير معكم ثمن مزيان. ولا بغيتو تاخذوا الخوت تاخذوا شي كاميرا، من الاحسن تاخذوا شي حاجة مطرقه، يعني تاخذوها جديدة. يعني الا كنتو غتاخذوا مثلا كاميرا قديمة غتاخذوها بواحد 1400 1500 حتى 1700، اللهم زيد هذاك الفرق ديال 400 درهم حتى 500 درهم. خذ لك حاجة مزيانه جديدة، فهمتي، مطرقه، يعني ما تلقى فيها لا مشكل لا والو. تقدر تاخذها وتلقى فيها شي مشكل batterie ولا شي حاجة، اللهم الجديد يكون مزيان الخوت. المهم دابا غنحلوها ونوريكم الكاميرا شنو جا فيها. بسم الله الخوت، حنا دابا غنحلو الكاميرا، حنا دابا غنحلوها. بسم الله، يا بسم الله. ها حنا حليناها. هذه هي اللحظة الحاسمة المنتظرة من شحال هادي. بسم الله بسم الله. تا ديال الكاميرا ديالنا. كما كتشوفوا الخوت، هذه هي الكاميرا من حليناها. يجي فيها هنا ال chargeur ديالها ديال الكاميرا. كتجي هاد ال support هادي، عندك موطور ولا الطوموبيل كتلصق في الجاجه، كتخشي فيها هنا الكاميرا. كيجي هاد ال vis هذا، بغيتي تفيكسي الكاميرا مع trépied ولا شي حاجة، كتخشيه وكتزير. كيجي هنا ال batterie ديال الكاميرا، هذا هو ال batterie ديال الكاميرا. نحلوه دابا، نجبدوه. هذا هو ال batterie ديال الكاميرا. كتجي في هاد ال support هادي، هادي هي اللي كتخشى في العصيه باش تشد، باش كتفيكسي فيها الكاميرا. واخر حاجة الخوت هي الكاميرا. بسم الله اللهم بارك. هادي الكاميرا ديالنا. كما كتشوفوا الخوت، دابا نحيدوا لها الميكات ديالها ونشعلوها ونبرونشيوها مع واحد l'application باش نديرو لها ال mise à jour. حيدنا لها البلاستيكه ديالها. واحد الاحساس غريب ملي كتحيد البلاستيكه، شي حاجة جديدة. هذه هي الكاميرا الخوت، GoPro 10. نخشيو دابا ال batterie ديالنا الخوت، بسم الله. هذا هو ال batterie. شوفوا واش مشارجيه ولا ما مشارجياش. كنظن ما مشارجياش الخوت، نمشيو نشارجيوها ونجيو. هذا الكتيب الخوت، طريقه الاستعمال ديال GoPro، كيفاش تستعمل هذاك الشيء اللي جا فيها الاكسسوارات. وهذا الكتاب هذا الثاني حتى واحد ما كيقراه، يعني حتى شي واحد ما كيقراه. GoPro دابا درناها كتشارجا شوية ونجيبوها. المهم هي كتشارجا دابا الخوت، une fois تشعل راه نكملوا الفيديو. كما كتشوفوا الخوت، حنا دابا درنا تشارجا، دابا تشارجات، دابا غنشعلوها بسم الله. دابا نمشي نجيب التليفون باش ندخلو l'application ديالها باش نكونيكطيوها باش نديرو لها ال mise à jour. كما كتشوفوا الخوت، دابا الكاميرا هي هادي، دابا شاعله. دابا غندخلو نديرو لها ال mise à jour ونرجعو لكم الخوت. نديرو فيها بعدا carte mémoire. المهم نوريكم carte mémoire اللي عندي. هادي هي carte mémoire اللي عندي، 128 جيجا. هي هادي الخوت. دابا المشكل الا بغيت ندير هادي ال mise à jour، خصني الا بغيت ندير لها ال mise à jour خصني ندير فيها carte mémoire، ضروري دير فيها carte mémoire عاد دير لها ال mise à jour. دابا نحلوها. نديرو فيها دابا carte mémoire. كما كتشوفوا الخوت، حنا دابا دخلوا l'application ديال GoPro. نحلو البلوتوث. Connecté. كما كتشوفوا ندير ال qualité ديالها. كما كتشوفوا الخوت دابا درنا لها ال mise à jour. المهم دابا راهي خدامه. المهم دابا غنديروا لها واحد الخطوات بساط، نقادوا لها الاعدادات ديالها حتى من بعد وندخل نقاد لها الاعدادات الاخرين. اول حاجة كما كتشوفوا الخوت دابا قادينا لها واحد الاعدادات بساط حتى من بعد ونقاد هذوك الاعدادات اللي بقاو. دابا ولات دابا مزيانه. دابا نصوروا بها شي مقطع نوريكم كيفاش الفيديو ديالها كيدير. المهم بقاو معنا الخوت، حنا دابا نصوروا بها واحد المقطع ونرجعوا لكم. كما غتشوفوا الخوت دابا حنا غنجربوا ال qualité ديالها كيدايره. ال qualité ديالها ناضيه في الضوء، داكشي كيبان ناضي. دابا انا نعلقها نفسي دابا وغنزل لتحت الطوموبيل، غنطلع الطوموبيل وغتشوفوا ال qualité ديالها كي دايرة يعني في الزنقة. كيبان داكشي كامل. دابا انا هنا كنصور ب standard super vue، يعني داير super vue هنايا علاش كيبان كلشي. بسم الله. تشوفوا الخوت جبنا هاد الخبيزات هادو سخان. كما كتشوفوا الدجاج طيب تبارك الله. بسم الله. كما شفتوا الخوت في الفيديو جربنا لكم ال qualité ديال الكاميرا، طلعت ناضيه واعرة، ال qualité ديالها زوينة. جربنا صورنا بها واحد شوية. كنتمنى الخوت فرجه ممتعة، ما تنساوش واحد like، subscribe، واحد commentaire يكون زوين. تهلاو ليا فراسكم، فيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.